السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا صفحة 53 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. شنو الحرف اللي عندنا اليوم في اكتيفيتي دو ليكتور أنشطة القراءة؟ هو حرف في. نتعلموا كيفاش أننا نقراو ونكتبوا حرف في. جونطون، استمع الى حرف في هاد الصور، هادو الكلمات اللي كيعنيو هاد الصور. نشوفو في كاين حرف في. هادي حقيبه اش كتسمى؟ اون فاليز، الباليزه كنقولوا لها حنا اون فاليز. هادي قريه، لو فيلاج، لو فيلاج. المدينه، لا فيل، لا فيل. هذا لو فلوف، النهر، النهر يسمى لو فلوف. إذا قلنا اون فاليز أو لا فاليز، على حسب واش باغي تقول حقيبة ولا الحقيبة. اون فاليز. ان فيلاج، قرية. لا فيل. ان فلوف، النهر. غنشوفوهم كيفاش كيتكتبوا هاد الكلمات دابا اللي تعلمنا. جو ريبير في أو في. اون فاليز، كتابة ديال الليبر هما هادو للفوق، هادي كتابة ديال الدفتر. اون فاليز. Une valise. Le village, le village. القرية. La ville, la ville. المدينة. Un fleuve, un fleuve. النهر. Une valise, une valise. Une valise. Le village, le village, le village. La ville, la ville, la ville. Un fleuve, un fleuve, un fleuve. حاولوا تقراو نتوما دابا. Une valise, le village, la ville, un fleuve, une valise, le village, la ville, un fleuve. دابا نشوفو هاد الفقرة الثالثة. جولي، أقرأ. في موراها فا، valise. في موراها في، village. في موراها او فو، volant. في موراها او vu، vue. في موراها او veut، avenue. نعاودو. في مع أ va، valise. valise هي الباليزة، هي الحقيبة. valise. في موراها إي في، village. village قرية. في موراها أو فو، فو، volant. فولون، فولون. لو فولون هو المقود ديال السياره، هو داك اللي كنسوقو به السياره، ندورها لليمين ولا لليسار، اللي كنشدو بيدينا بندوروها اليمين او اليسار. لو فولون. هنا في مع او كتولي فو، فو. فو، لا فو هي النظره، هي الشوفه، لا فو. في موراها او فو، افونو. افونو هي الطريق، هو الشارع الكبير، الشارع الرئيسي. إذا نعاودو. في أ فا، valise. في إي في، village. في أو فو، volant. في أو vu، vue. في أو فو، avenue. واضح؟ دابا نشوفو هاد لي سيلاب نلاقيوهم باش نكونو كلمات. فا، لي، زو.
valise. Avenue, avenue. Valise, avenue. Une vallée. Une vallée. الفالي هو الوادي. ماشي بحال الواد ان فلوف، هو وادي. وادي ما فيهش كيكون الماء، ما كيكونش فيه الماء، هي بلاصه محدوره بين جوج بلايص عاديين ولكن ما كيكونش فيها الماء. اون فالي. اون فاليز. فاليز هي الحقيبه. اون فاليز. لا فيتر. لا فيتر هي النافذه، هي الجاجه. الفيتر يعني جاجه اللي كتفصلك على برا، هي نافذه. ان شيفال. ان شيفال هو عود فرس. ان شيفال، لو شيفال. وهذا دابا ندوزو نشوفو هاد النص القصير اللي عطينا هنا، نقراوه ونفهموه. قالك سي لا فان، هذه نهاية، سي لا فان دي فاكونس، ديال العطلة، النهاية ديال العطلة. لو فواياجور، المسافر. لو فواياجور سي كيلكان كي فواياج، هو واحد الشخص اللي كيسافر. لو فواياجور بريبار، يعد، كيوجد. بريبار كوا؟ بريبار سا فاليز، كيوجد الباليزة ديالو، الحقيبة ديالو. اي كيت، ويغادر. اي كيت يغادر لو فيلاج، يغادر القرية. à 20h يعني مع العشرين. شنو هي العشرين؟ هي 8 ديال الليل. à 20h مع العشرين هي 8 ديال الليل. il arrive، وصل. il arrive هو وصل. à la gare، وصل إلى محطة القطار. à la gare. فين كاين هاد لاكار؟ دو لا فيل، محطة قطار المدينة، المحطة اللي في المدينة ديال القطار. il prend أخذ، شد. ان تاكسي، شد واحد الطاكسي. باش لكي rentrer chez lui، باش يدخل بحالو لدارو، يعني باش يدخل بحالو صافي راه وصل لدارو، لأن هذا ولد المدينة ومشى للبادية يدوز العطلة. دابا ملي كملت العطلة راه جا في التران، جا بحالو لمدينتو لدارو. نعاودو نقراو النص كلمة بكلمة. سي لا fin des vacances. Le voyageur prépare sa valise et quitte le village. À 20h, il arrive à la gare de la ville. Il prend un taxi pour rentrer chez lui. Naoudou, on répète, c'est la fin des vacances. Le voyageur prépare sa valise et quitte le village. À 20h, il arrive à la gare de la ville. Il prend un taxi pour rentrer chez lui. وهذه هي الصفحة 53 كملناها. إلى اللقاء.